سلام سلام، مساء الخير الزينات، واش حوالكم؟ ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وانتم تفرجوا في هذا الفيديو. مرحبا بكم في قناتي ديدي ستاسيا، ومرحبا بكل اخت انضمت في القناة. نقول لك مرحبا بك، نورتي القناة، نورتي la chaîne تاعي حبيبتي اميراتي. ما تنساوش دعموني ب abonner، فعلوا زر الاشتراك باش يوصلكم كامل جديد، وما تنساوش هذاك ال commentaire شباب وعسل باش تحفزوني ديروا لي الطاقة الايجابية يا الغاليات نتاعي. ورمضان مبارك اميراتي، كل عام وانتم بخير يا ربي. ان شاء الله يتقبل منا القيام تاعنا، قراءة القران، الصدقة تاعنا، قولوا اللهم امين اجمعين اميراتي. وشاركت معكم ما خليتهاش في قلبي، وشاركت معكم شباح الصفراء وكيفاه جاتني على الاخر. تبعوا معايا اميراتي هنا واش درت فيها في المقادير تاعي. درت كيلتين تاع لوز وكيله سكر. البنات القيس تاع اللوز راني شريته غير ب60,000، راهو مرحي البنات، ريحته جديدة، يبان مليح عندكم. لا طيحوا في واحد يبيعوا غامل وما نعرف اميراتي. l'essentiel لازم تتولهوا دائما باللي راهو جديد فيه الريحة مليحة. مع كيله سكر البنات درت هنا مبدئيا 4 بيض، mais راهي خرجت لي 8 صفار البيض. مع البنات رشه تاع la vanille. نصيحة أميراتي اللي حابة تتبع نفس الكيلة تاعي اللي درتها في شباح الصفراء، نقصي السكر. أنا جاتني زايدة حلاوة، mais دارنا قالوا لي لا بس، mais أنا البنات ما نحبش الحاجة كي تكون بزاف حلوة. نقصي السكر، ولا إلا إذا انت حابة السكر خليه حبيبتي كيما تحبي. أنا كيما شفتوا هنا البنات درت في la récipient تاعي، درت اللوز هذاك مع شوية سكر، وقلت لكم راهي جاتني 8 تاع صفار البيض. لازم البنات تبداو تعجنوا مش بزاف، مش يسمى كي الكسرة، mais حاولوا انكم تذوبوا هذاك السكر خلاه باش ما يبقاش يقزقز كيما ناكلوها، وتخليوها البنات تخوض راحتها كيما تحبوا، ساعتين 3 ساعات تخليوها تبات. انا البنات كنت مزروبه على بالكم مع الخدمة البنات، يا ربي نلحق على الحاجة وفرات ولا راني نكملها. خليتها presque البنات ساعة في الفريجيدير، وجبتها البنات وشفتوا السمك اللي حليتها، ونبدا نطبع اللي عندي. انتي حبيبتي اللي عندك تحبي ورده اي حاجة البنات، واش عندك الطوابع طبعي بيها. شوفوا البنات كيفاش جاتني ما شاء الله الخدمة تاعها جاتني سهلة سبحان الله. مالفه نجربها بالكاوكاو، mais باللوز جات بنه تهبل البنات. هذاك البياض البيض اكيد ما حناش راح نطيشوه البنات، راح نستغلوه. نبداو البنات يخي على بالكم كامل شباح الصفراء نعرفوها، وكل واحد العادات نتاعو كيفاش، كل وحده والطريقة تاعها كيفاش ديرها. اكيد هي ترجع ولاية قسنطينه، الله يبارك يعطيهم الصحة، mais حتى حنايا نحبو نبدلو شوية العادات نتاعنا. كيما شفتوا هنا اميراتي بعد ما كملت كامل درتهم في بياض البيض، عاودت حطيتهم في البلاطو تاعي ونمسح هكا البنات. هذه الطريقة مهمة، وعلاه كي تحبوا تقليو البنات ما تجيكمش هذاك تاع البيض ويبدا يتنفخ وتفسد لكم الكعبة تاعكم. لازم تشيحوها شوية البنات مع النار تكون شوية ناقصه، ما تكونش البنات قوية عندكم، تخليوها قوية وطيبوا. انا نطيب البنات غير بالحبه، ما نكذبش عليكم، خفت لا تلصق لي، خفت لا تفسد لي. mais هكاك البنات شوفوا كيفاش درت لي هذو من الكحوله، mais على الاخر راني نحيتهم البنات. هنا راكو تحطوا juste دقيقتين راهم يطيبوا عندكم، تخليهم يطولوا وتخليهم يبردوا تماما، وتعاودوا تمسحوهم البنات وديروا الطريقة الثانية بالبيض وتمسحوها. وهاهم البنات كيفاش جاوني. نتمنى ان شاء الله يكون الفيديو مفهوم ان شاء الله ويكون خفيف ظريف. شوفوا البنات كيفاش جاو ما شاء الله. شهيتكم في الجنة اميراتي، نتلاقاو في فيديو قادم ان شاء الله. نطلعوا في رواحكم، تلاو في والديكم، مع السلامة، دمتم في رعاية الله وحفظه. bye اميراتي.